Salut les filles، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل ملاح. انا ça va الحمد لله، وانتم ان شاء الله تكونوا بخير، صحتكم مليحه. واش مع السخانه هذه حبيباتي؟ احنا الحمد لله اليوم الجو كان مليح وفيه البرود، وعلى هذه خرجت وحبيت نصور لكم، surtout بعد خلات لي واحد المتتبعه اسمها صابرينا سابينات، قالت لي تعيشي ما عرفتش واش نشري les talons تاع القنادر تاع وقفه كيما العيد وكامل، ما عرفتش واش تلبس. وتان قالت لي نعتي لي les sandales تاع الخروج و les talons تاع التصديره وتاع العراس و les robes اللي يتباعوا تاع بحر ولا تاع خرجه اللي يتباعوا في قسنطينه. على هادي درت لها هواها وخرجت مادوم كاين البرود، وتان انا شريت حوايج ليا. تبعوا الفيديو الاخير راح تشوفوا كل شيء. على هادي خليو لي نتوما حبيباتي des commentaires ملاح كيما نتوما، وتان خليو لي واش حابين نحط لكم ولا واش نصور لكم ما يخص العروس ولا غير العروس، مش شرط كلشي على العروسه، العروسة وعلى الجهاز جهاز. نقول لكم ربي يهنيكم كامل كامل. نبداو الفيديو تاعنا حبيباتي. هنايا حكمت الطاكسي ورحت نتلاقى صاحبتي، تلاقينا في les arcades منين الخليفة باه نطلعوا سان جون، تما يتباعوا الحوايج. رحت اول حانوت دخلت لكم كاين في سان جون اسمه نيو لايف حبيبتي، اشفاو نيو لايف، شوفوا les talons تاعو هايلين، يبيع كل شيء، يبيع تاع التصديره، les talons تاع التصديره، تاع العراس، تاع القنادر وقفه، les sandales، les sacs، يبيع كل شيء حبيباتي. هو ال prix تاعو شوي طالعين، كيما شوفوا les talons هادو كل ب 380، 450، هذاك حتى 200 ما تلقايهش، بصح ملاح. انا شريت تقريبا من عنده حبيبتي. هادو هما les talons تاع القنادر كيما تاع عيد وتاع وقفه، هادو هما اللي خرجوا السنة هايلين. شوفي فيهم les couleurs كامل، voilà، فيه ال doré، l'argenté، فيها ال blanc، ال noir وتان ال rose. وشوفوا هادو تاني انا عجبوني simple وملاح، هادي تقضي حتى تخرجي بها. هاي ال prix مكتوب 360 الف هادو، ولي تحت نفس ال prix. هادي تقضي حتى تلبسيها وتخرجي بها، تلبسيها soit مع قنادر الوقفة ولا تخرجي بها. même هادو حبيباتي يصلحوا القنادر تاع عيد ولا تاع اي مناسبه، même في العرس ولا تقضي تلبسيهم. شوفي هايلين، انا عجبوني، وانتم خليو لي في les commentaires وكل واحد le goût تاعها. انا حبيبتي شريت هذه la sandale مت عليها، عجبتني، جاية فيها ال rose و l'argenté، parce que شريت غوب فيها ال rose و l'argenté، عندي عرس وباب ان شاء الله انها تكون بالتفصيل. وشريت هذه la pochette، فيرسيت له عليها برك، قلت لكم حبيباتي عجبتني. شوفوها فيها زوج اشكال من القدام ومن اللورا جاية simple. وشوفوا les pochettes اللي عنده، صورت لكم شوية برك في هذا الحانوت حبيباتي. اللي حابة تجي لقسنطينه وتشور روحها ننصحك تروحي la rue de France الرصيف طريق جديده، اشفاي la rue de France الرصيف طريق جديده، كاين كل شيء. اني صورت لكم واش تباع شوي شوي، وتلقاو les prix تاعو هابطين خلاص، كيما les talons اللي شفتوهم في سان جون ب 360، كي تهبطي تلقايه ب 250، 180. وهنايا شوفوا صاحبتي حبت تشري صنداله تاع صيف. Déjà انا وياها نشتيو style هذا، déjà كم شفتوني لابسه صنداله هكاك. شوفوا يتباعوا ب 300، دوك نعتلكم هي واش شرات. هادو هما les sandales و les ballerines اللي قاعدين يتباعوا الصيفه هادي. هي شرات هادي، شراتها ب 300، نقول لها صحة عليك، وخليو لها في ال commentaire عجبتكم la sandale تاعها ولا لا. لا هم طرابق وكامل. Après متنا بالجوع، رحنا كلينا ف la Mega، هي جابت سوفلي وانا جبت سوفلي، انا جبت سوفلي كبده وهي جابت soufflé viande hachée. ومن بعد رحنا حبينا نقعدو ونحكيو شوية قبل ما نصوروا لكم les robes تاع البحر وتاع خرجه تاع الصيف. رحنا كلينا حاجة باردة. هنا جات تقول لكم هي تاني ان شاء الله تكونوا بخير وصحتكم مليحة، عطيوها تحيات، سما تحيات في les commentaires. وهنا جبنا les glaçons وباقيين نشيخو ونضحكو. هذه البلاصة حبيباتي كنت تقولوا لي وين جاية في يابي منين نوفوتيل، اني صورت لكم تحت la brèche شوية. وهادو هما les robes تاع الصيف، صورتكم عند حانوت واحد اسمه ماي اند ساو، جاي في les arcades. شوفوا la robe هادي تاع بحر، هاي كيف راهي دايره، جاية طويلة وداروا لهم ال solde ب190,000. شوفوا كيف جاية من لورا، فيها هذاك الخيط اللي يتربط. هادو les robes كانوا يبيعهم ب300، هبطهم 190,000 solde parce que جاية الخريف. وهادو les robes تاني ملاح، فيهم les couleurs ب190,000 وفيهم la fente. شوف والله مليحة حبيباتي، هكا تهبطوا بحر ولا surtout وحده تقدر تجهز فرحه تديهم معاها للشهر. البنات هدرت بزاف، لا لا هدرت. وشوفوا هذه تاني هايلة، وانا la robe اللي عجبتني واللي تجيكم تهبل تهبل هذه، بصح ال prix تاعها شوي طالع، même la qualité تاعها والقماش تاعها هايل، ب580,000. وجيت نعطيكم واش خرج la mode في الخريف هذه. هادو les chemises وين تروحوا تلقاوهم، لا هما même البنات ولاو اكل بيهم تاع complet، هما لابسينهم. هادو هما اللي خرجوا يتباعوا ب 280 300. وهادو هما les sandales حبيب، les sandales اللي يتباعوا في سان جون وفي البلاد. شوفوا هادي انايا شكون اللي تقدر تلبس كيما هادو، تخلي لي في les commentaires. انا نحير كي يجيبوا هادو الحوايج يتباعوا ب 250,000، شكون اللي تقدر تلبسهم؟ وانا عجبتني الجيلي هادي شريتها، فيها les couleurs، فيها ال vert، فيها ال noir، ال rose، ال blanc. قولوا لي انا خيرتها في ال noir باه تخرج لي مع كل شيء، مليحة وبارده. انا شريتها على جالة الخريف parce que تدخل سبتمبر ان شاء الله ونوليو نلبسوها، هاي يدخل مش تدخل. Voilà انني لابسه robe donc ما بانتش بزاف بزاف بزاف، هي مع سروال تبان بصح هايلة طويلة voilà même ال prix تاعها مليح، ماهيش غالية بزاف. خليولي تاني في les commentaires عجبتكم لا لا لا. وهادو هما les chemises اللي بيعهم، انا ما عجبونيش البنات. القش انا ما يعجبنيش بزاف اللي يتباع، ما نعرف بالك نتوما كل واحد le goût تاعها يعجبكم. هادو هما الحوايج اللي قاعدين يتباعوا. وهنايا رايحة نروح، حكمت الطاكسي، هذه قنطه سيدي راشد، صورت لكم بالتفصيل الممل حبيبات قلبي. وهنايا خلص la vidéo تاعي، ان شاء الله عجبكم، جاكم خفيف ظريف. خليولي في les commentaires واش حابين نزيد ندير لكم فيديو. لا عجبكم la couleur تاع شعري تحبوا نديرها معاكم la couleur، ثم نطبقها معاكم بعد في la vidéo تشوفوني كيف نديرها بالتفصيل. وهذا هو الانستغرام تاعي اسمه عروستنا الزينة، روحوا abonnez وخليوا لي des messages تحبوا تتواصلوا معايا، خير من تقعدوا تخليو لي les commentaires اللي ما نقدرش نجاوبكم كامل. وكاينين يبعثوني des commentaires طوال واسئلة بزاف ما نقدرش نجاوبكم حبيباتي كامل. على هادي نخلي لكم الانستغرام تاعي عروستنا الزينة، روحوا كامل كامل تما وفيه نحكيو. Bye bye حبيباتي.